مكان exact. ها واش اللي ينوض اخوتي، ها. بومسعلة. ها واش اللي ينوض، ها ها، شوف واش ينوض. شوف شوف واش ينوضها، يديروا غاز فوق الحطبه، واسمو الحطبه الراشيه تاع الصنوبر، ومن بعد ينطلق الغاز هذاك. مستحيل موجود الزنباي تاع الصنوبر هذا، تخدم في الليل. هذا تخدم في الليل. الغاز شو ما الريحة ماشي normal. هذا اللي ينوضها. هو الغاز هذاك هو الصفر. صور الغاز هذا الصفر، la matière تاعو ذابت بزاف هنا دنك، مستحيل. وين راه الزنبي؟ شفت كيفاه؟ ماشي ذا الزنبه، هذا اللي ينوضها. سيسيت باش انا العينة. كثرة بالك. سيسيت سيسيت سيسيت. ثلاث جرس شويطو بحال تكل. هذا اللي ينوضها، ها. في نص الغابة direct. هما اللي ينوضوها ويقول لك ناضت في الغابة. لا ما ناضت انا. جهة مازالت مجهولة. جهة مجهولة. مجهولة. ما نحصلوها في حتى واحد. ربي. لا ما ناضتش في المشرع، لا ما ناضتش في الزرع هذاك تاع بين مجانا ولا. ظن الغابة هذه من اروع الغابات على القطر الجزائري. يا للاسف، يا اللي يدير هكذا ما عندكش غيرها، انت خبيث. ولاية برج بوعريج، دائرة جعفرة، بلدية جعفرة. يا واحد اللطيف اللي راك دير في الحوايج هادو، ولكن الغابة تولي. وانت يا ولد الحركي، يا ولد الخبيث، مهما كانت الخلفية تاعك، مهما كانت الخلفية تاعك، يا واحد الخاين راك تحرق في بلادك، ما تحشمش. الناس راهي تحرق هنا، مهما كانت الخلفية تاعك يا واحد الخبيث. صافي.